ما جايبين لي هديه، ما جايبين لي شيء. هديتي إلك خصوصا راح تفاجئك وراح تفرح بيها. شهر كامل ما افتش الموبايل. ديات، شهر كامل؟ شهر كامل. ماكو ماكو ماكو، ماكو. لا لا لا، أبد، لا أبد. ما اسمع وجه تليفون. تنقص ايدي. هاي الهدية احلى من كل الموبايلات واحلى من كل الساعات واحلى من، لا، الهدية صراحة كلش راق. ايش بيك ايش بيك حبيبي؟ جاري الخايس اللي عينه ما تخطي، عينه بالمكان. هذا عيد ميلاد بدنا نسويه بمطعم، انحرق المطعم من قلت لك. ها عيني، ما عندك هديه مثل هاي حليوه شوية مرتبه؟ شهر كامل ما حزدك. لا والله؟ حزته حزته، سدني وياه. بس شهر كامل؟ لا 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 لا، انت جاي تدلعوني. اسمع يعني القوية. غيوث الغثيث اللي خشمه طاب يفتر بالبيت 24 ساعة. شهر ما يتدخل بحياتك. ولك تدخل، ولك تدخل. انت متدخله بمكانه. ايش بيك ويا ماما؟ عمه. وعمل عماك وعمى عمتك. باع باع، شلون ترد؟ باع الرد بالمكان. انت ما تحب امي.